بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس، والنهاردة هنتكلم شوية عن الترجمة السبعينية. في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي وبالنقد الكتابي تحديدا، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في البداية احنا عارفين ان المسيحيين مختلفين حول الكتاب المقدس في 3 حاجات رئيسية. اولا، عدد اصفار الكتاب المقدس. هو المفروض الكتاب المقدس ده يحتوي على كم كتاب؟ رقم 2، نص الكتاب المقدس. هو النص اللي احنا بنقراه ده بنجيبه منين؟ رقم 3، تفسير الكتاب المقدس او ترجمة نصوص الكتاب المقدس، او ازاي المفروض نفهم الكتاب المقدس. فيما يخص الجزء الاول، عدد اصفار الكتاب المقدس، اتكلمنا عن الموضوع ده بالتفصيل قبل كده، واتكلمنا عن قانون الكتاب المقدس، واتكلمنا عن كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري، وذكرنا ازاي الاباء الاوائل كانوا مختلفين حول تحديد عدد اصفار الكتاب المقدس. اما فيما يخص نص الكتاب المقدس، فاحنا اتكلمنا قبل كده عن النقد النصي، وقلنا ان النقد النصي هو دراسة مخطوطات اي عمل ادبي ضاع اصله بهدف إعادة تكوين هذا النص الأصلي أو أقرب صورة له. واحنا قلنا قبل كده إن تطبيق النقد النصي على الكتاب المقدس معناه إن الكتاب المقدس النسخ الأصلية بتاعته ضايعة، وإن المخطوطات اللي موجودة ما بين إيدينا مليانة اختلافات، وإن هذه الاختلافات جاءت نتيجة تحريف النص أثناء انتقاله تاريخيا. وهذا التحريف يا إما عفوي غير مقصود، يا إما تحريف مقصود ومتعمد من أجل أهداف معينة. باختصار بنقول إن اكتشاف تحريف الكتاب المقدس بيكون من خلال المقارنة، والمقارنة بيكون من خلال مقارنة النسخ والمخطوطات المختلفة. وبما إن احنا عندنا نسخ كتاب مقدس كثيرة، ولما نيجي نقارن هذه النسخ مع بعض بنلاقي اختلافات ما بين هذه النسخ وبنلاقي اختلافات ما بين هذه المخطوطات، فده معناه ان الكتاب المقدس اصابه تحريف. ومن ضمن النسخ اللي احنا بنقدر نقارنها مع نسخ اخرى علشان نقدر نتأكد ان الكتاب المقدس حصل له تحريف، الترجمة السبعينية. نسخ الترجمة السبعينية. لما بنيجي نتكلم عن نص الكتاب المقدس بنقسم الكتاب المقدس الى عهد جديد وعهد قديم. أصفار العهد الجديد ليها مصادر معينة، وأصفار العهد القديم ليها مصادر معينة. فلو قلنا مثلا إن مصادر العهد الجديد هي البرديات القديمة ومخطوطات الأحرف الكبيرة ومخطوطات الأحرف الصغيرة وكتابات الصلوات الكنسية واقتباسات الآباء والكتاب الأوائل، فبنقول أيضا إن مصادر أصفار العهد القديم مصادر كثيرة جدا جدا، من ضمنها مخطوطات الترجمة السبعينية. لو نفتح مع بعض كتاب تعرف إلى الكتاب المقدس للأب ستيفان شربنتي، طبع الدار المشرق ببيروت، الصفحة رقم 7، بيقول: ترجم العهد القديم إلى اليونانية ابتداء من القرن الثالث قبل الميلاد في الإسكندرية. بحسب الأسطورة قام بالعمل 70 كاتبا، كل واحد على حدة، فوصلوا إلى ترجمة واحدة تماما. معنى هذه الأسطورة على جانب من الأهمية، فهي تعني أن مثل هذه الترجمة لا يمكن إلا أن تكون من وحي الله، ولذلك سميت هذه الترجمة السبعينية. بشكل تاريخي احنا بنعرف ان بعد سقوط مملكة سليمان، وبعد ما نبوخذ نصر دخل أورشليم وهدم الهيكل وسبى بني إسرائيل وخدهم إلى بابل، بني إسرائيل بدأوا يفقدوا لغتهم الأصلية، اللغة العبرية. وبعد العودة من السبي كان نحميا وعزرا بيقروا على شعب بني إسرائيل مقتطفات من التوراة باللغة العبرية، الشعب ما كانش بيفهمها، فكانوا بيحتاجوا إلى ترجمة للنصوص باللغة الأرامية. فيما بعد وجدنا أن اليهود تشتتوا في حوض البحر الأبيض المتوسط، وكثير منهم أصبحت لغته الرئيسية اللغة اليونانية، بسبب أن الإسكندر الأكبر بدأ ينشر اللغة اليونانية في حوض البحر الأبيض المتوسط. بسبب أن الكثير من يهود الشتات بدأوا يتقنوا اللغة اليونانية وبقت هي لغتهم الأصلية، اليهود وجدوا الحاجة إلى ترجمة أسفارهم المقدسة من اللغة العبرية إلى اللغة اليونانية. اليهود والمسيحيين زي ما المرجع بيقول نشروا أساطير حول هذه الترجمة اليونانية للأسفار المقدسة العبرية اليهودية. الأسطورة بتقول إن اليهود لما بدأوا يترجموا أسفارهم المقدسة العبرية إلى اللغة اليونانية
بدأوا بأسفار موسى الخمسة، فجابوا 70 شيخ من شيوخ اليهود، كل واحد فيهم بدأ يترجم أسفار موسى الخمسة لوحده. ولما الشيوخ 70 انتهوا من ترجمة أسفار موسى الخمسة، قاموا بعمل مقارنة ما بين 70 ترجمة 70 شيخ، فوجدوا ان 70 ترجمة متطابقين. وزي ما ستيفان شربنتي بيقول ان هذه الاسطورة معناها باختصار ان هذه الترجمة تمت بوحي الهي، والمسيحيين الاوائل بيعترفوا بهذه الاسطورة وبيقبلوها. وكانت الترجمة السبعينية اليونانية ترجمة في غاية الأهمية، وتم تسميتها بالترجمة السبعينية لأن 70 شيخ هم اللي قاموا بترجمة الأسفار. العجيب إن احنا أصبح عندنا مصادر لنص العهد القديم باللغة اليونانية ومصادر لنص العهد القديم باللغة العبرية، ولما بنقارن ما بين كل هذه المصادر بنجد العديد من الاختلافات، خصوصا لما بنقارن ما بين المصادر اليونانية والمصادر العبرية. مصادر نص العهد القديم باللغة اليونانية هي مخطوطات الترجمة السبعينية، ومصادر نص العهد القديم العبري هي مخطوطات النص المسوري ومخطوطات وادي قمران البحر الميت ومخطوطات التوراة السامرية. طبعا مخطوطات العهد القديم العبرية ما بينها وما بين بعض اختلافات، وهنتكلم عن ده في حلقات أخرى، لكن بشكل عام لو احنا قلنا ان الترجمة السبعينية المفروض انها ترجمة من النص العبري، المفروض لما نقارن ما بين نص الترجمة السبعينية والنص العبري ما نلاقيش اختلافات. احد الاباء الاوائل المشهورين اوريجانوس اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده اكتر من مرة، من اباء القرن الثالث، عمل مشروع دراسي عملاق اسمه الهكسابيلا. هكسابيلا يعني سداسي، كان عبارة عن كتاب مقدس عملاق متقسم الكتاب ل6 عواميد، 3 عواميد في صفحة و3 عواميد في صفحة. وكان هذا العمل العملاق من أجل المقارنة ما بين مصادر النص المختلفة. فأوريجانوس جاب النص العبري والترجمة السبعينية وبعض الترجمات اليونانية الأخرى، أكيلا وسيماخوس وثيودوتيون، وعمل مقارنة ما بين كل هذه العواميد ال6، فوجد الآتي: في كتاب العهد القديم كما عرفته كنيسة الإسكندرية، طبعت دار مجلة مرقس، إصدار مجموعة من رهبان دير الأنبا مقار، في الصفحة رقم 52 بيقول: وأهم ما لفت نظر أوريجانوس في العمودين الأول النص العبري والخامس السبعينية هو وجود كلمات وجمل بل وفقرات كاملة في السبعينية لا وجود لها في النص العبري أو العكس، لذلك وضع عليها علامة مميزة في بداية الجملة أو القطعة ونهايتها، مماثلة للعلامات التي نضعها الآن في وسط النصوص لنشرحها في الهوامش. يبقى أوريجانوس عمل الهكسابيلا علشان يقارن ما بين مصادر مختلفة. لما جه يقارن ما بين النص العبري تحديدا والترجمة السبعينية اللي المفروض هي مترجمة من النص العبري ده، وجد ان في كلمات وجمل وفقرات كاملة موجودة هنا ومش موجودة هنا والعكس. الامر مش بس متعلق بان في نصوص موجودة هنا ومش موجودة هنا، احنا لما بنيجي نقارن ما بين الترجمة السبعينية وما بين النص العبري بنلاقي ان في اسفار كاملة موجودة في النص اليوناني مش لاقيين اصلها العبري. واحنا قلنا الموضوع ده قبل كده، زي موضوع الاسفار القانونية الثانية وفكرة الأسفار التي حذفها البروتستانت. نقرأ مع بعض اقتباس بيتكلم عن هذا الموضوع بأكثر توسع في كتاب تاريخ الكتاب المقدس، طبعة دار الثقافة لستيفن ميلر وروبرت هوبر، صفحة رقم 50، بيقول: فيما يلي قائمة بالأسفار السبعينية، أما الأسفار المسبوقة بنجمة فهي لا توجد في القائمة القانونية الأخيرة للأسفار العبرية، ولكن الآن غالبيتها موجودة في الكتب المقدسة الخاصة بالروم الكاثوليك واليونانيين الأرثوذكس والسلفونيين، كما أنها مطبوعة في أجزاء منفصلة من كتب البروتستانت تحت اسم الأبوكريفا. والأسفار الوحيدة التي لا توجد في كتب الكاثوليك والروم والسلفونيين ولا حتى في الأبوكريفا هي إصدارس الأول، صلاة منسى، والمكابيون الثالث والرابع، وأغاني مزامير سليمان. ولكن بعض الكتب المقدسة الخاصة بالروم الأرثوذكس والسلفونيين
فتحتوي على إصدارس الأول وصلات منسى والمكابين الثالث، علاوة على أن الكتاب المقدس اليوناني يحتوي أيضا على المكابيين الرابع في ملحق. فهنا هو حاطط قائمة بالأسفار اللي احنا بنلاقيها في الترجمة السبعينية، وحاطط نجمة جنب الأسفار اللي احنا مش بنلاقيها في النص العبري. ايه هي هذه الأسفار؟ بيقول أولا إصدارس الأول، يهوديت، طوبيا، المكابيين الأول والثاني والثالث والرابع، سفر الأغاني، صلاة منسى موجودة بين الأغاني، حكمة سليمان، يشوع بن سراخ، مزامير سليمان، باروخ، رسالة إرميا موجودة في باروخ، صلاة عزريا موجودة في دانيال، نشيد اليهود الثلاثة موجودة في دانيال، قصة سوسنة موجودة في دانيال، بعل والتنين موجودة في دانيال. فبالتالي زي ما قلنا قبل كده ان احنا لما بنقارن ما بين الترجمة السبعينية اليونانية والنص العبري بنلاقي اختلافات على كل المستويات. في أسفار كاملة موجودة في الترجمة السبعينية اليونانية مش لاقيينها في النص العبري، وفي مجموعة كبيرة من النصوص والفقرات موجودة في الترجمة السبعينية اليونانية مش موجودة في العبري، والعكس، نصوص موجودة في العبري مش موجودة في الترجمة السبعينية. فبالتالي بنوصل في النهاية إلى أن الترجمة السبعينية كمصدر من مصادر العهد القديم لما بنقارنها بالمصادر الأخرى للعهد القديم بنجد أن هناك اختلافات كثيرة، وهذه الاختلافات دلالة على وجود التحريف. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. لو تقدر تدعم وترعى القناة زور صفحتنا على باتريون. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.